السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ مع الصحه بخير. نتمنى من الله البنات هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال. اليوم البنات نهار جديد وفيديو جديد البنات. اليوم غادي خرجت انا وولدي، مشينا تمشينا شويه البنات في الطبيعه، واخا كاين البرد البنات وكاين الثلج، قلت نخرج نتمشى شويه. فرانشمون صافي دو بيان سبحان الله العظيم. يعني الطبيعه كترد لك الروح، يعني ميم العقليه ديالك كتردها هي هذيك. واخا بعض المرات انا البنات كنكون عيانه وفاتيغي، كنقول نخرج ملي كنمشي نتمشى في الطبيعه كنحس براسي مزيانه سبحان الله العظيم. واخا ملي كتكوني تتمشي في الطبيعه ما كتحسيش بالوقت. يعني هنايا البنات مشيت تمشيت 3 ديال السوايع تمشينا. المهم شفنا كما كنقولوا شفنا الشجار، الجو زويون كوميم، كان البرد وكانت الشميشه هكايا. وغادي نشارك معكم هاد الخريجه هذه البنات، ونتمنى من الله تعجبكم. وكيف العاده البنات الى عجبكم الفيديو ما تنساوش تلايكي، ولا كنتي اول مره كطيحي في القناه ديالي وعجباتك ما تنسايش تشاركي وتفعلي الجرس باش يوصل كل جديد. مرحبا بكم.